دكتورة لمار. لبيك. صباح الخير. صباح الخير ماما نور. وصباح الورد يا ستي، كيف حالك؟ طيبة. أنا اشتقت لك مرة. حتى أنا أحبك كثير. طب الحين اللي يحب أحد يقوم يغيب كذا بهالطريقة؟ لا، أنا أدري، لازم يتصل يسأل عليه. أنت ليه بطلتي تسألين علي؟ عشان بابا مسافر. عشان بابا مسافر؟ الله يخلي لكم إياه يا رب. يعني الحين انتم في البيت كله ما في جوالات إلا جوال بابا. يا أختي أعطوني رقم البيت أنا بدق عليكم. كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. أنا لما قريت لمار أحمد زايد قلت يعني لا زالوا كاتبين الدكتورة لمار أحمد زايد. كنت غريبة ما صارت المدربة حقت نادي الباطن. يعني بابا قاعد يغيب ويروح ويدرب الفريق. طب روحي دربي معاه يا أختي بدل ما أنت قاعدة كذا. تصيرين فاز. متى فاز؟ أمس. يا سلام، فاز الباطن أمس؟ إيه. مبروك. متى على مين فاز؟ وش ذا المدرب اللي ما تدري؟ الخليج. فاز على الخليج؟ إيه. أوكي. طيب يلا ألف مبروك إن شاء الله. طب قولي الله يبارك فيك أول شيء. بارك فيك. سمي حبيبتي. عدوك خالد كان بيكلمك بس أنا نام. من هو؟ خالد أخوي. خالد أخوكي كان يبغى يكلمني بس نام؟ إيه. يعني الحين دقيقة، أنت صاحية بدري ولا لسه ما نمتي؟ صاحية بدري. صاحية بدري، متأكدة؟ إيه. يا سلام على بنتي الحلوة النشيطة. طب خالد ليه نام؟ ما نام بدري هو؟ ما نام بدري. عشان كذا ما قدر يصحى بدري، صح. شفتي كيف اللي ما ينام بدري ما يقدر يقوم بدري، صح؟ صح. سلام. طيب يا حلوة، ايش سويتي في الإجازة؟ ماما نور. سميه. عدوك سم بابا بكرة بيودينا مكة. ما شاء الله ما شاء الله. تعالي معنا. أجي معكم؟ إيه. طيب مي بشينة والله، أجي معكم خلاص أوكي. بس من يقدم البرنامج؟ من يقدم البرنامج بعدين؟ إيش الحل؟ أعطيني حل. ناخذ إجازة والبرنامج طيب في ساعتين ما ينفع. وشو يعني تطلع كذا يوقف مش بس كذا ما في شيء؟ ولا تطلع بدون صوت ولا وش نسوي؟ أعطيني حل طيب. لا ما ينفع. تعالي نفكر سوا أنا وأنتي إيش نسوي. مين تتوقعين يقدم البرنامج؟ أنا. أنت؟ يا سلام، يعني أنت تقدمين البرنامج وأنا أروح بدالك المكة. أو في حل ثاني، أقدم البرنامج بالتليفون. طيب. صح؟ ينفع برضو؟ ينفع؟ إيه. عادي، هذا كنت قاعدة تتكلمين بالتليفون، أقدم البرنامج بالتليفون. إيش يعني؟ طيب. وعلى العمياني نقدم يا ماما، ما نقول للمخرج ولا المنفذ يطلع ولا ما يطلع، عادي. بعدين وأنا أقدم البرنامج شوي اللي ينقطع الخط يقول طوط طوط طوط. إيش رأيك؟ طيب حبيبتي، الإجازة إيش سويتي فيها؟ رحنا فيها نطيطة الكبيرة. شريعة. إيه. وش الشريعة هذه؟ نطيطة كبيرة وتمشي ونجلس بس انها نطيطة. بس. اوكي. طيب وايش كمان؟ طب سويتي شيء مفيد؟ قعدتي تقرين؟ قعدتي تلونين؟ ايه. يا سلام، ايش سويتي؟ تقرين ولا تلونين؟ ألون. يا سلام، لونتي لوحة حلوة؟
عند أم بشير. عند أم بشير؟ إيه. أها، طيب مين أم بشير؟ درس. درس. هي درس مين؟ عربي وإنجليش. درسك أنت عربي وإنجليش؟ إيه. أوكي. وعندها قعدتي تلونين عند أم بشير؟ إيه. أوكي، مين جاب لك الألوان والورقة؟ هي أم بشير؟ لا. أنت اشتريتيهم؟ ماما. ماما، الله يكثر خيرها يا رب. طيب وبعدين طلعت اللوحة حلوة؟ إيه. حلو، سلام. لو أنت بإيش الألوان اللي تحبينها أنت؟ برتقالي، أحمر، بني، أبيض. بني، أزرق، وردي، أخضر. كل الألوان يعني تحبينها؟ إيه. أوكي. أنا بسوي لك فستان نفس هذه الألوان، في بني وأخضر ومدري وش، يطلع فستان ملون. إيش رأيك؟ طيب شوفي، أنا بقول لك شيء، أنا مرة أحبك. أنا مرة أحبك كثير. أنت تعرفين إنه لما جيتي عندي بالمحل وصورتي سناب، قعدت أصورك، تعرفين إنه أنا حفظت السنابس حقتك كلها، وإنه أنا أتفرج عليها لما أشتاق لك أنا وأولادي. شكرا حبيبتي، أنت من جد مرة اشتقت لك. طيب يا ماما، أنا أحبك، وبكرة كلميني لو سمحتي. طيب. وبعدين إذا كان بابا بيسافر، هو اللي بس بيدق علينا، خلاص سافري أنت معاه، منها تساعدينه يدرب الباطن ومنها تتصلين علينا. إيه. خلاص أوكي. على فكرة أنت ممكن تبغين تروحين تدربين الهلال، أمس الهلال فايز. أكيد أنت اللي دربتي. لا. ما بعد دربتيهم لسه، صح؟ صح. يلا خلاص، مع إن شاء الله الموسم الثاني تبدين تدربينهم. يا أختي أنا مرة أحبك. حتى أنا. طيب حبيبتي، أكلت أسمعك بكرة. إيش التكليجات اللي على الصبح دي؟ أسمعك بكرة. المشاركة. إيه، لا ما خلاص، ما في مشاركات، سولفنا أهم شيء، بكرة نخلي المشاركة. طيب ضاق صدرك؟ ضاق صدرك ولا عادي؟ عادي. من أكيد عادي ولا نص ونص؟ عادي. طيب أنا مرة أحبك يا أختي. أنا أحبك، عشان كذا نسيت المشاركة، قاعدة أسولف أنا وياكي. يلا حياتي، مع السلامة. السلامة. استناكي بكرة، ترى إذا ما دقيتي علي بكرة أنا بطلع من الحلقة وأجيكم البيت. طيب. ولا أكلم جوجو روح لها في العيادة. يلا حياتي، مع السلامة. مع السلامة.